السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم ان شاء الله كنفصل الجلابه تاع رمضان، الله وصلنا ليه على خير وبخير. كنفصل الجلابه وقلت علاش لا نشاركهاش مع البنات. المهم البنات، هنا راه تراسيت حقاش ما عنديش لي شد ليا التليفون وانا غنشرح لكم بالتفصيل. نبداو بسم الله. اول حاجة كنسطر هذا السطر هذا باش يقاد ليا الثوب. من بعد كندير هنا 8 سنتيم، هنا 4 الاولى كتكون هكا متصوله والثانية كندورو بها. بالنسبة للكتاف عندي انا 20 بزائد واحد ديال الخياطة، 20 زايدة فيها واحد ديال الخياطة. من هنا لهنا عندي 20، ومن هنا لهنا كنهبطوا ب3 سنتيم. هاهي كتبتها لكم هنا، من هنا لهنا كنهبطوا ب3، كنجمعوا هاد النقطة مع هاد النقطة، كنجيو لهنا كنهبطوا ب20. هاهي كتبتها لكم، كنهبطوا من هنا لهنا ب20 خط مستقيم. الا درتو المسطره كتسهل عليكم الخدمة. المهم كنهبطوا من هنا لهنا ب20، كنديروا خط مستقيم. كنمشيو للصدر. بالنسبة للصدر انا عندي 29.5 بالخياطه. انا كنزيد هاد الارقام اللي نعطيكم زايدة فيهم سنتيم ديال الخياطة. عندي 29.5 من هنا لهنا 29.5. كنديرو حتى هنا خط مستقيم، وهي زاوية قائمة هنا ما بين هذا وهذا، زاوية قائمة. هنا من هنا لهنا كندير 2 سنتيم وكنرسم هادي، وهنا كناخذ هاد المسافة من هنا لهنا اللي قلنا 20 كنقسمها على 2، ها هي كتعطيني 10 10. كندخل هنا ب1 سنتيم هنا باش تجيك جلابه زوينة من حدا الستر. كنظن انها مفهومه. من هنا لهنا كنهبطوا ب20، وهنا كناخذوا المسافة ديال الصدر. انا عندي 29.5، كنديروا زاوية قائمة، ومن هنا لهنا 2 سنتيم وكنرسموا، وهنا كنخرجوا ب1 سنتيم من المنتصف، كنجيو ب1 سنتيم. هنا لهنا اللي طويلة كدير 30، واللي قصيرة بحالي كدير 28. من هنا لهنا 28 تعطيني 14 14. هذه هي ال évasé. كان هنا دخلت بواحد، ومن هنا لهنا خرجت بواحد. كنشدو خط مستقيم كنرسمو هو هذا، كندخلو ب1 سنتيم هو هذا، وكنخرجو ب1 سنتيم. انا ما درتهاش لاصقه عليا بزاف باش ندخل، اللي بغا يديرها لاصقه عليا غيخرج بجوج، ولكن من الاحسن واحد باش ما تبانش مزير. كنمشيو من هاد المسافة لهنا للجليل. بالنسبة للجليل انا درت فيهم 40، هذا هو الطول ديالي. انا عندي مترو و30، هذا هو الطول ديالي. وهذه زدتها ديال التكفيفه، زدت فيها 10 سنتيم. المهم من هنا بغيت نجيب مسطرة، من هاد النقطة للجليل كنديروا المسطره، قادو على المسطره وكيجينا خط مستقيم. صافي. بالنسبة للجلابه هي هذه، نوريها لكم مزيان من الفوق. صافي دابا نقطع بالمقص ونتلاقى انا وياكم. واحد الملاحظة البنات، ديما نبغيو نقطعو نخليو هاد الطراساج اللي درنا باين، ماشي الا دخلتي فيه الثوب كيهرب شوية. المهم ديما خلي هذاك الطراساج اللي طراسينا خليوه باين. صافي. وها الجلابه ديالنا. دابا ندير القدام، هذا هو اللوراني حقاش مسدود. صافي نشد هذا نطراسيه على الاخر. بالنسبة لهنا البنات كانوا التقطيعات ديال الكتاف، ياك هو جريت الثوب الوسط، وهذا اللي قطعت قلبته درتو العكس، رجعت رجلي هنا باش نطراسي عليه. كان بالنسبة للجلابه هذا كان هنا قلبته باش نطراسي عليه. المهم هنا البنات، هنا هاد la lisière ضروري نقطعو هادي دابا المقص. طراسيت هنا، شتي هاد la lisière اللي فيها هادو ضروري نقطعوها. انا هنا درت. مسطرة وطراسيت هاد البلاصة كاملة هادي كلها غتقطع صافي، وكتحطي هادي على الجنب. كنظن بان الفكرة راه واضحة صافي. نقطع ونرجع معكم. بالنسبة لهنا البنات نسيت ما قلت لكم، طلعوا 3 سنتي، تكونوا غادي نيشان وطلعوا 3 سنتي صافي. هنا قطعت، بقى لي نقطع غير هاد la lisière صافي. كيف ما قلت لكم البنات حيدت هذاك ديال اللور، حيدته ها هو هذا، بقى ديال الامام غنديروا عليه بعض التعديلات. هو هذا ديال الامام اللي محلول على جوج شوية، من هنا من ال zéro كنهبطوا بواحد لهنا، ومن هنا لهاد الدورة كندخلوا بواحد. المهم هنا zéro وهنا zéro، ما تهبطوش هنا بواحد، لا zéro zéro وندخلوا بواحد. قطع ونرجع معاكم صافي. هنا قطعت. بالنسبة للامام البنات ما وريتكمش التقويره، عندنا هنا جوج باش هبطنا، وزدت هنايا 12 هي 14 باش هبطنا التقويره ديال الامام هادي. بالنسبة للكمين كيفاش كنعبروا التركيز، كناخذ هاد السنتيم كنخليه هكا واقف، وكنبقى ندور هكا نشوف شحال فيه بحال هكا. انا راه ما عنديش اللي عشت ليا باش نصور، انا غنقطع نحسب ونعاود نرجع معاكم. انا عندي 28. بالنسبة للبنات لكم طويتو على 4، ومن هنا لهنا 10، ومن هنا لهنا كيف ما حسبنا 28. وريتها لكم بالسنتيم، كنديروا السنتيم واقف وكنعبروا الدورة ديال الصدر. من هنا لهنا 28، قسمتها على جوج هي هذه، وعاود قسمت هذه على جوج وهذه على جوج. من هنا لهنا طلعت بسنتيم، ومن هنا لهنا هبطت بسنتيم صافي. وكنديروا هاد التقويره الفوقانيه وكنعاودو نهبطوا تحت. ساهله. عندي في الطول 37، هنا درت 19 صافي، ولقيت هادي مع هادي بالمسطره ساهله. بالنسبة للبنات القب كنطوي على جوج، هو مطوي على جوج. هاد البلاصة المسدوده كندير فيها 30، ها هي كتبتها لكم هنا، وهاد البلاصة هنا فيها 45. انا بغيتو شوية يجيني كبير القب، من هنا لهنا 45. كنهبط من هنا لهنا ب9 ولا 10، غنهبط ب9 من هنا لهنا 9، وكنديروا الخط مستقيم. هنا كاينه كتعبروا التقويره ديال اللور مع التقويره ديال الامام. من هاد النقطة لهاد المستقيم كنقلب على 24. كنت وقيلا قلت لكم 28، عفوا عندي 14 في القدام، وعندي 8 في التقويره تاع الظهر، هي 12 22 زائد جوج ديال الخيار 28. كنديروا لها بحال هكا. دابا هنا من درنا 45 حتى هنا، من هنا من هنا من هنا حتى لهنا 45. انا بغيت نديرو كبير، اللي بغا يديرو صغير يدير 40. من هنا كنقلب من هي 24، ها هي 24 صافي. وكنقسمها، قسمتها على جوج، عاود قسمتها عاوتاني على جوج، وهذه اللي غندخلو بواحد من هنا، هذه داخله وهذه هي الخارجة صافي. وكنشدو هاد المسافة كنلاقيوها مع هاد المسافة. بالنسبة لهذه من هنا لهنا فيها 9، هذه بالنسبة اللي بغا يدير القطيب ولا القيطان. انا هنا عندي راه بالرانده ما عنديش هاد الزيادة اللي كاينه هنا صافي. من بعد كنلاقي هاد النقطة مع هاد النقطة، بالنسبة للقب هو هذا. بالنسبة للجلابه اللي فصلت معاكم غتخرج بحال هذه تقريبا، انا خديت la barre على هذه، واللي بغى بحال كيشوف حتى هذه كيفاش مصايبه. مرحبا. الطرز اللي درنا له هو هذا، وهذه هي الخياطة. كنقول لكم الى اللقاء ونتلاقى ان شاء الله في فيديو اخر. شكرا وبسلامه.